إلى متى يا رب تنساني؟ إلى الانقضاء حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أردد هذه المأشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النار كله؟ إلى متى يرتفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي يا ربي وإلهي، أنر عيني لئلا أنام نوم الموتى، لئلا يقول عدوي إني قد قويت عليه. الذين يحزنونني يتهللون إن أنا زللت، أما أنا فعلى رحمتك توكلت. يبتهج قلبي بخلاصك، أسبح الرب المحسن إلي وأردد لإسم الرب العالي. هللويا. يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل قدسك؟ السالك بلا عيب في الطريق والفاعل البر المتكلم بالحق في قلبه، الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا ولا يقبل عارا على جيرانه، فاعل الشر مرزول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب، الذي يحلف لقريبه ولا يغدر به ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبل الرشوة على الأبرياء، الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الآباء. احفظني يا رب فإني عليك توكلت، قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي. أظهر عجائبه لقدسيه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته. كثرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر، لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي. الرب هو نصيب ميراثي وكأسي، أنت الذي ترد إلي ميراثي. حبال مساحة وقعت لي في أرض خصبة، وإن ميراثي لثابت لي. أبارك الرب الذي أفهمني، وأيضا إلى الليل تنذرني كليتاي. تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين، لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع،
من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكن على الرجاء، لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا. قد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا مع وجهك، البهجة في يمينك إلى الانقضاء. بمجد الله والفلك يخبر بعمل يديه، يوم إلى يوم يبدي قولا وليل إلى ليل يظهر علما. لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض، خرج منطقهم وإلى أقصى مسكونتي بلغت أقوالهم، جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره، يتهلل مثل الجبار الذي يسرع في طريقه من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء، ولا شيء يختفي من حرارتها. ناموس الرب بلا عيب يرد النفوس، شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال، فرائض الرب مستقيمة تفرح القلب، وصية الرب مضيئة تنير العينين عن بعد، خشية الرب زكية دائمة إلى أبد الأبد. أحكام الرب أحكام حق وعادلة معان، شهوة قلب مختارة أفضل من الذهب والحجار الكثير الثمن، وأحلى من العسل والشهد، عبدك يحفظها وفي حفظها ثواب عظيم. الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة، يا رب طهرني، ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي، فحينئذ أكون بلا عيب وأتنقى من خطيئة عظيمة، وتكون جميع أقوال فمي وفكر قلبي مرضية أمامك في كل حين. يا رب أنت معيني ومخلصي. هللويا. إليك يا رب رفعت نفسي، يا إلهي عليك توكلت، فلا تخزني إلى الأبد ولا تشمت
ربي أعدائي، لأن جميع الذين ينتظرونك لا يخزون، ليخزى الذين يصنعون الإثم باطلا. اظهر لي يا رب طرقك وعلمني سبلك، اهدني إلى عدلك وعلمني، لأنك أنت هو الله مخلصي، وإياك انتظرت النهار كله. اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك، لأنها ثابتة منذ الأزل. خطايا شبابي وجهلاتي لا تذكر، كرحمتك اذكرني أنت من أجلي صلاحك يا رب. الرب صالح ومستقيم، لذلك يرشد الذين يخطئون في الطريق، يهدي الودعاء في الحكم، يعلم الودعاء طرقه. جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظ عهده وشهاداته. من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيتي، لأنها كثيرة. من هو الإنسان الخائف الرب يرشده في الطريق التي ارتضاها؟ نفسه في الخيرات تثبت، ونسله يرث الأرض. الرب عز لخائفيه، واسم الرب لأتقيائه، ولهم يعلن عهده. عيناي تنظران إلى الرب في كل حين، لأنه يكتسب من الفخ رجلي. انظر إلي وارحمني، لأني ابن وحيد وفقير أنا. أحزان قلبي قد كسرت، أخرجني من شدائدي. انظر إلى ذلي وتعبي، واغفر لي جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي، فإنهم قد قصروا وأبغضوني ظلما. احفظ نفسي ونجني، لا أخزى، لأني عليك توكلت. الذين لا شر فيهم والمستقيمون لصقوا بي، لأني انتظرتك يا رب. يا الله انقذ إسرائيل من جميع شدائدي. هللويا. الرب نوري وخلاصي ممن أخاف، الرب حصن حياتي ممن أجزع. عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي، مضايقي وأعدائي عصروا وسقطوا. إن يحاربني جيش فلن يخاف قلبي، وإن قام علي قتال ففي هذا أنا أطمئن. واحد
سألت من الرب وإياها ألتمس أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي سترني بستر مظلته وعلى صخرة رفعني والآن هو ذا قد رفع رأسي على أعدائي طفت وذبحت في مظلتي ذبيحة التهليل أسبحه وأرتل للرب استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمس لا تحجب وجهك عني ولا تنبذ بغضب عن عبدك كل معينا لا تخزني ولا ترفضني يا الله مخلصي فإن أبي وأمي قد تركاني وأما الرب فقبلني علمني يا رب طريقك واهدني في سبيل مستقيم من أجل أعدائي لا تسلمني إلى أيدي مضايقي لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلمان وأنا أؤمن إني أعاين خيرات الرب في أرض الأحياء انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك وانتظر الرب لأن نفسي عطشت إليك يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتاي تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وباسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحم ودسم بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك لأنك صرت لي عونا وبذل جناحيك أبتهج
التحقت نفسي وراءك ويمينك عضلتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للثعالب. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. هللويا. يتراءف الله علينا ويباركنا وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرفوا في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا. بركا من الآن وإلى الأبد، من مشارق الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب. الرب عال على كل الأمم، فوق السماوات مجده، من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعالي، الناظر إلى المتواضعين في السماء وعلى الأرض، المقيم المسكين من التراب، الرافع البائس من المزبلة، لكي يجلسه مع رؤساء شعبه الذي يجعل العاقر ساكنا في بيت أمي أولاد فارحا. هللويا. يا رب اسمع صلاتي، أنصت إلى طلبتي بحقك، استجب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك، فإنه لن يتزكى قدامك كل حي، لأن العدو قد اضطهد نفسي وأذل في الأرض حياتي، أجلسني في الظلمات مثل الموتى منذ ظهري، اضطجر في روحي، اضطربت في قلبي، تذكرت الأيام الأولى ولهكت في كل أعمالي وفي صنائع يديك كنت أتأمل، بسطت إليك يدي، صارت نفسي لك مثل أرض بلا ماء. استجب لي يا رب عاجلا، فقد فنيت روحي، لا تحجب وجهك عني، فأشابه الهابطين في الجبة، فلا سمع في الغدوات رحمتك، فإني عليك توكلت. عرفني يا رب الطريق التي
أسلك فيها، لأني إليك رفعت نفسي. أنقذني من أعدائي يا رب، فإني لجأت إليك. علمني أن أصنع مشيئتك، لأنك أنت هو إلهي. روحك القدوس فليهدني إلى الاستقامة من أجل اسمك يا رب. تحييني بحقك، تخرج من الشدة نفسي، وبرحمتك تستأصد أعدائي، وتهلك جميع مضايق نفسي، لأني أنا هو عبدك. أنا هللويا. صارا على جيراني فاعل الشر مرزول أمامه، ويمجد الذين يتقون الرام. الذي يحلف لقريبه لا يغدر به، ولا يعطي فضته بالربا، ولا يقبل الرشوة على الأبرياء. الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الآباء. هللويا. احفظني يا رب، فإني عليك توكلت. قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي. أظهر عجائب لقديسيه الذين في أرضه، وصنع فيهم كل مشيئاته. كثرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء إله آخر. لا أجتمع بمجامعهم من الدماء، ولا أذكر أسماءهم بشفتي. الرب هو نصيب ميراثي وكاسي، أنت الذي ترد إلي ميراثي. حبال المساحة وقعت علي في أرض عزيزة، وإن ميراثي لثابت لي. أبارك الرب الذي أفهمني، وأيضا إلى الليل تنذرني كليتايا. تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين، لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا. فرح قلبي وتهلل لساني، وأيضا جسدي يسكن على الرجاء، لأنك لا تترك نفسي في الجحيم، ولا تدع قدوسك يرى فسادا. قد عرفتني سبل الحياة، تملأني فرحا من أمام وجهي.
البهجة في يمينك إلى الليلويا. ارحمني يا الله ارحمني، فإنه عليك توكلت نفسي، وبذل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الاسم. أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي، أرسل من السماء فخلصني، وجعل العار على الذين يضطهدونني. أرسل الله رحمة وحقه، وخلص نفسي من بين الأجبال، إذ نمت مضطربا، أسنان أبناء البشر سلاح وسهام، ولسانهم سيف مرهف. اللهم ارتفع على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض. نصبوا لرجلي فخاخا وأحن نفسي، حفروا قدام وجهي حفرة فسقطوا فيها. مستعد قلبي يا الله، مستعد قلبي، أسبح وأرتل في تمجيدي. استيقظ يا مجدي، استيقظ أيها المزمار والكسار بعدلك. اللهم ارتفعوا على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض. الليلويا. يا الله إلهي، إليك أبكر عطشات إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مغفرة وموضع غير مسلوك، ومكان بلا ماء. هكذا ترأيت لك في القدس، لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة. شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم. بشفاء الابتهاج نبارك اسمك يا رب، كنت أذكرك على فراشي، وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك. تعبت في تنهدي، أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي.
تعكرت من الغضب عيناي، شاخت من سائر أعدائي. ابعدوا عني جميع فاعلي الإثم، لأن الرب سمع صوت بكائي، الرب لصلاتي قبيل. التحقت نفسي وراءك، ويمينك عضضتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك، فيدخلون إلى أسافل الأرض، ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله، ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. هللويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني، ليغزى وليغجل طالب نفسي، وليرتدوا إلى خلف، ويغجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا الذين يقولون لي نعما نعما، وليبتهجوا ويفرحوا بك جميع الذين يلتمسونك، وليكون في كل حين محب خلاصك، فليتعظم الرام. أما أنا فمسكين وفقير أقوم، وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرب. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي، لأن العصفور وجد له بيتا، واليمامة عشان لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوات، ملكي وإلهي، طوبى لكل السكان في بيتك، يباركونك إلى الأبد. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعد في قلبه في وادي البكاء، في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضع الناموس، ويسيرون من قوة إلى قوة. يتجلى إله الآلهة في صيونا، أيها الرب إله القوات، استمع صلاتي. أنصت يا إله يعقوب، وانظر أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في دياره خير من ألاف. اخترت لنفسي
أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكن في مظال الخطى، لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء. يا رب إله القوات طوبى للإنسان المتكل عليك. الليلويا. الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء، يكون للرب أنت هو ناصري وملجئي، إلهي فأتكل عليه، لأنه ينجيك من فخ الصيان ومن كلمة مقلقة في وسط من كبي يظلل، وتحت جناحيه تعتصم، عدله يحيط بك كالسلاح، فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمة، ولا من سقطة وشيطان الظهيرة يسقط عن يسار قلوب وعن يمينك ربوات. وأما أنت فلا يقتربون إليك، بل بعينيك تتأمل، ومجازات الخطاة تبصر، لأنك أنت يا رب رجائي جعلت العلي ملجأك، فلا تصيبك الشرور ولا تدنو ضربة من مسكنك، لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في سائر طرقك، وعلى أيديهم يحملونك لئلا تعصر بحجر رجلك. تقطع الأفعى وملك الحيات، وتسحق الأسد والتنين، لأنه علي اتكل فأنجيه، أستره لأنه عرف اسمي، يدعوني فأستجيب له، معه أنا في الشدة أنقذه وأمجده، ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي. الليلويا. محبوب هو اسمك يا رب، فهو طول النهار تلاوتي، علمتني وصاياك أفضل من أعدائي، لأنها ثابتة لي إلى الأبد، أكثر من الذين يعلمونني فهمت،
لأن شهاداتك يا درسي أقصر من الشيوخ فهمت، لأني طلبت وصاياك من كل طريق خبيث منعت رجلي لكي أحفظ كلامك عن أحكامك لم أحد، لأنك وضعت لي ناموسا أن كلماتك حلوة في حلقي أفضل من العسل والشهد في فمي. من وصاياك تفطنت فلهذا أبغضت كل طرق الظلم، لأنك وضعت لي ناموسا. المجد لك يا محب البشر، مصباح لرجل كلامك ونور لسبلي، حلفت فأقمت على حفظ عدلك، تذللت جدا إلى الغاية. يا رب أحيني كقولك، تعهدات فمي باركها يا رب، وأحكامك علمني، نفسي في يديك كل حين وناموساك لم أنسى. أخفى الخطاط لي فخان ولم أضل عن وصاياك، برزت شهادتك إلى الأبد لأنها بهجة قلبي، عطفت قلبي لأصنع برك إلى الأبد من أجل المكافأة. لمتجاوز الناموس أبغضت ولناموسك أحببت، لأنك أنت معيني وناصري وعلى كلامك توكلت. ابعدوا عني أيها الأشرار فأفحص عن وصايا إلهي، عضدني حسب قولك فأحيا ولا تخيب رجائي، أعني فأخلص وأدرس في وصاياك كل حين. رزلت سائر الذين حادوا عن وصاياك لأن فكرهم ظلم، عصاة حسبت سائر خطاط الأرض، فلهذا أحببت شهادتك في كل حين. سمر خوفك في لحمي لأني من أحكامك جزعت، قد أجريت حكما وعدلا فلا تسلمني إلى الذين يظلمونني. كل عبدك كفيلا في الخير وقولي عدلك، اصنع مع عبدك حسب رحمتك وحقوقك علمني. عبدك أنا فهمني فأعرف شهادتك، إنه وقت يعمل فيه للرام.
لأنهم قد نقضوا ناموسك. لأجل هذا أحببت وصاياك أفضل من الذهب والجوهر، ولأجل هذا بإزائي كل وصاياك تقومت، وكل طريق الظلم أبغضت. المجد لك يا محب البشر، انظر إلى مذلتي وانقذني، فإني لم أنسى ناموسا. احكم لي في دعواي ونجني، من أجل أحكامك أحيني. بعيد هو الخلاص عن الخطاة، لأنهم لم يطلبوا حقوقك. رأفتك كثيرة جدا يا رب، حسب أحكامك أحييني. كثيرون هم الذين يضطهدونني ويحزنونني، وعن شهاداتك لم أجنح. رأيت الذين لا يفهمون فاكتبت، لأنهم لأقوالك لم يحفظوا. انظر يا رب، فإني أحببت وصاياك. برحمتك يا رب أحيني، بدء كلامك حق، وإلى الأبد كل أحكام عدلا. الرؤساء اضطهدوني بلا سبب، من أقوالك جزع قلبي. أبتهج أنا بكلامك كمن وجد غنائم كثيرة. أبغضت الظلم ورزلته، أما ناموسك فأحببته. سبع مرات في النهار سبحتك على أحكام عدلك، فليكن سلام عظيم للذين يحبون اسمك، وليس لهم شك. توقعت خلاصك يا رب، ووصاياك أحببتها. حفظت نفسي شهادتك وأحببتها جدا. حفظت وصاياك وشهادتك وكل طرقي أمامك يا رب، فليدنو توسلي قدامك يا رب. كقولك فهمني، فلتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب. ككلمتك أحييني، تفيض شفتاي الصبح إذا ما علمتني حقوقك. لساني ينطق بأقوالك، لأن جميع وصاياك عادلة. لتكون يدك لتخلصني، لأني اشتهيت وصاياك. اشتقت إلى خلاصك يا رب، وناموسك هو تلاوتي. تحيا نفسي
وتسبحك وأحكامك تعينني. ضللت مثل الخروف الضال فاطلب عبدك فإني لوصاياك لم أنسى. الليلويا. ارحمني يا الله كعظيم رحمتك ومثل كثرة رأفتك، تمحو اسمي تغسلني كثيرا من اسمي ومن خطيئتي تطهرني، لأني عارف باسمي وخطيئتي أمامي في كل حين. لك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعت، لكي تتبرر في أقوالك وتغلب إذا حكمت، لأني ها أنا بالإسم حبل بي وبالخطايا ولدتني أمي، لأنك هكذا قد أحببت الحق إذا أوضحت لي غوامض حكمتك ومستوراتها، تنضح علي بزوفاك فأطهر، تغسلني فأبيض أكثر من الثلج، تسمعني سرورا وفرحا فتبتهج عظامي المنصحكة. اصرف وجهك عن خطاياي وامحو كل أسامي، قلبا نقيا اخلق فيا يا الله، وروحا مستقيما جدده في أحشائي. لا تطرحني من قدام وجهك، وروحك القدوس لا تنزعه مني، امنحني بهجة خلاصك وروح مدبر عضدني، فأعلم الأسماء طرقا والمنافقون إليك يرجعون. نجني من الدماء يا الله إلى خلاصي، فيبتهج لساني بعدلك. يا رب افتح شفتي لينطق فمي بتسبيحك، لأنك لو أصرت الذبيحة لكنت الآن أعطي، ولكنك لا تصر بالمحرقات، فالذبيحة لله منصحك. القلب المنكسر والمتواضع لا يرزله الله. أنعم يا رب بمسرتك على صهيون ولتبنى أسوار أورشليم، حينئذ تصر بذبائح العدل قربانا ومحرقات، حينئذ يقربون على مذابحك التقديم. الليلويا. بشويسنا نانا بشويسنا نانا الليلويا خنفران مبيوت نمبشيري
ننبب نفما اسقواب صلاة تسبيحات باكر من النهار المبارك أقدمها للمسيح ملكي وإلهي وأرجو أن يغفر لي خطاياي الكثيرة من مزاميري. أبينا داود النبي والملك بركاته على جميعنا. طوبى للرجل الذي لم يسلك في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاة لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس لكن في ناموس الرب إرادته وفي ناموسه يلهج نهارا وليلا فيكون كشجرة مغروسة على مجار المياه التي تعطي ثمرها في حينه وورقها لا ينتثر وكل ما يصنعه ينجح فيه. ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجه الأرض. فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاة في مجمع الصديقين لأن الرب يعرف طريق الخطاة أما طريق المنافقين فتوبان. ألليلويا. إذا دعوت استجبت لي يا إله بري في الشدة فرقت عني ترأف علي يا رب واسمع صلاتي. يا بني البشر حتى متى تصقل قلوبكم لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ اعلموا ان الرب قد جعل قدوسه عجبا. الرب يستجيب لي اذ ما صرخت اليه. اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقولونه في قلوبكم. اندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. يرون يقولون من يرينا الخيرات قد أضاء علينا نور وجهك يا رب. أعطيت سرورا لقلبي أو فراغ من الذين كسرت حنطتهم وخمرهم وزيتهم. فبالسلام أضطجع أيضا وأنام لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء. آه.